السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نخدموا un exercice sur quoi? Sur la TVA, la facture avec majoration, c'est-à-dire la TVA. Donc عندي هنا في واحد l'exemple, une entreprise alpha adresse à son client l'entreprise bêta. Donc هنا on détermine adresse بمعنى alpha هو le fournisseur, وقلنا بأن الفورنيسور هو qui établit la facture à son client, d'accord, l'entreprise bêta. Enregistrer cette facture au journal respectivement chez Alpha et chez Beta. Donc Alpha هو le fournisseur, Beta هو le client. اشنو بعت لهم 10000 درهم ديال المارشانديز، هذا هو المونطون، داكوغ. 5% نقصت لهم 5% ديال الغوميز، ها دونك بيسكو سي ان كليون فيديل، دونك 10000 درهم الا ضربناها في 5 وقسمنا على 100 تعطينا 500 درهم. دونك من بعد تنحسبوا لو نيت كوميرسيال. لو نيت كوميرسيال شحال يساوي لو نيت كوميرسيال؟ لو نيت كوميرسيال كومون كالكولي؟ هو المونطون بروت ناقص الغوميز، مونطون بروت موان غوميز. دونك مونطون بروت موان الغوميز غادي يعطينا 9500. ابخي الدوله تتقول لك بانه اي فونت او ماروك سوا دوريجين اترونجي ولا اوريجين ماروكان خصك تحسب عليه 20% ديال التيفي اللي غادي تمشي للدوله. كيفاش غادي نحسبهم؟ غادي نشدو نيت كوميرسيال وغادي نضربوه في 20 ونقسمو على 100 غيعطينا 1900 درهم. والمونطون ابيي نيت ابيي غادي نزيد له واحد الفوكابيلير، واحد لو تيرم نيت ابيي كوا تي تي سي. اشنا هي تي تي سي؟ تي تي سي تو تاكس كومبريز، بمعنى غادي ناخدو المونطون اور تاكس زائد المونطون دو تي في de TVA. Donc غادي ناخدو بويسكو سميناها ماجوراسيون، دونك لا TVA توجور بلوس 9500 زائد 1900 تعطينا 11400. شكون اللي غادي يخلصها في 11400؟ غادي يخلصها لو كليون بيان سور، داكوغ. دونك هذه هي لا فاكتور. دونك بالنسبه لا كونتابيليزاسيون chez le client, tout d'abord commençons par le client. Le client, non c'est pas le client. Le client ماشي alpha, le client bêta. Donc bêta هو le client, d'accord. هنا bêta هو le client alpha, pardon, le client alpha. Et le client bêta, non c'est pas ça, le client bêta. Le client bêta حيت هو اللي تيكون عندنا هنايا. دونك اشنو دار le client bêta؟ دار achat de marchandises puisque c'est un emploi هو شرا السلعه. donc je débite, c'est un emploi, je débite. خصكم يكون ما يكونش عندكم مشكل في امبلوا ريسورس. جو ديبيت هاد لاشا دو مارشانديز. اش ندير في المونطون داشا دو مارشانديز؟ تندير فيه نيت كوميرسيال اور تاكس، يعني غادي ندير هنا اور تاكس. شحال عندي اور تاكس؟ هو 9500 درهم. ايغالمون جو سيبورت باسكو سي ان امبلوا، ايغالمون امبلوا جو سيبورت لا تيفيا، تتسمى ايتا تيفيا ريكوبيرابل سيرشارج. علاش سميناها سيرشارج؟ باسكو مشات مع الكلاس 6 2 هنايا سيرشارج مشات مع الكلاس 6. دونك تنحط فيها TVA، المونطون دو TVA. فين هو المونطون دو TVA؟ هو 1000 نفس. والفورنيسور بويسكو علاش الفورنيسور دون 2 سيمين سيتادير ا كريدي، 2 سيمين سيتادير ا كريدي. دونك غادي ندير هنا فورنيسور هو الغوسورس، دونك هذا غوسورس غادي يكون في كريدي. اش يكون في الغوسورس؟ يكون المونطون تي تي سي. اشنا هو المونطون تي تي سي؟ هو لور تاكس بلس لا TVA. Très bien. Donc بالنسبة l'entreprise Alpha هو le fournisseur. اشنو دار هاد الفورنيسور؟ il a vendu la marchandise، يعني vente de marchandise هو الغوسورس، داكوغ. ايغالمون غوسورس غادي يدخل عنده لا TVA، حيت بويسكو لو كليون غادي يخلص 9500 درهم ديال لور تاكس زائد لا TVA. وشكون اللي غادي سيبورتي هاد المونطون اور تاكس زائد لا تيفيا؟ غادي سيبورتيها لو كليون. سي ان امبلوا، المن بمعنى سيتادير لا ديستيناسيون سيتادير امبلوا. وهنا نوبلي با فاكتور نيميرو 20. تري بيان. بريف توجور لا تيفيا ريكوبيرابل تتبع لاشا في الدي بي، ولا تيفيا فاكتوري تتبع الفونت في الكريدي. هادشي علاش تعقلوا، داكوغ. il faut distinguer également entre la TVA récupérable surcharge و sur immobilisation. لو اننا هنا شرينا ماتيريال دو ترونسبور غادي تكون هنايا ماشي 2 34 55 وغادي تكون ايتا TVA récupérable sur immobilisation.